الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بالمصارعة إلى الخيرات، لأن الله عز وجل يقول: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. أيها الإخوة المؤمنون، إن لله عز وجل في خلقه شؤونا، فإنه أودع لهذه الأمة قربات وعبادات تستطيع أن تبلغ بها الدرجة العالية وتدخل بها الجنة وتتمتع برضا الله سبحانه وتعالى. ومن هذه العبادات والقربات قيام الليل والليالي العشر من شهر ذي الحجة الحرام، والصلوات النافلة من الإشراق والضحى والأوابين، وأيضا صلاة الجمعة ويوم الجمعة. ولا شك أن يوم الجمعة أفضل أيام الدهر، وهو عيد الأسبوع الذي يجتمع فيه المسلمون لذكر الله سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أيها الإخوة المؤمنون، لماذا سميت الجمعة بالجمعة؟ سميت الجمعة بالجمعة لأن الناس يجتمعون في هذا اليوم. وقال بعض العلماء إن هذا اليوم يجمع الخيرات والبركات والسعادات تلك السعادات، فسمي هذا اليوم بالجمعة. وكان الناس في الزمن الجاهلي يهتمون بهذا اليوم، فكان القريش يجتمعون في هذا اليوم ويقوم فيهم خطيب إنه يبشر بقدوم النبي صلى الله عليه وآله وسلم ويذكر بعثته وولادته. وكان كعب بن لؤي قد سمى هذا اليوم بيوم العروبة. أيها الإخوة المؤمنون، إن لهذا اليوم جانبين مهمين: الجانب الأول هو يوم الجمعة، والجانب الثاني وهو صلاة الجمعة. فأما يوم الجمعة فقد ذكر الله سبحانه وتعالى من فضيلته ومن شرفه في القرآن الكريم، بحيث أنه أنزل سورة مستقلة باسم يوم الجمعة. وهذه السورة هي سورة مدنية، وهي تشتمل على 11 آية، وإنها ترتكز على أربع ركائز. الركيزة الأولى
الثالثة هي عدم العمل بالشرائع المنزلة من الله سبحانه وتعالى. والركيزة الرابعة هي صلاة الجمعة وأداء أذان الجمعة ويوم الجمعة. ذكر الله عز وجل هذه التفاصيل في هذه السورة. وقد تحدث النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن خصائص هذا اليوم فقال: فيه ولد آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا يوم الجمعة. وفي هذا اليوم قد ورد عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة أضاء الله له النور ما بين الجمعتين. وأيضا الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أكثروا فيه من الصلاة علي فإن صلاتكم معروضة علي. أيها الإخوة المؤمنون، أما صلاة الجمعة فهي من شعائر الإسلام، وهذه الصلاة فريضة محكمة على كل مسلم عاقل بالغ. وإن هذه الصلاة لها آداب وشروط، ومن آدابها الاغتسال، ومن آدابها التطيب، ومن آدابها السواك، ومن آدابها استعمال اللباس الجميل، ومن آدابها التبكير إلى الصلاة. وقد جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من اتصل يوم الجمعة ثم راح فكأنما قدم بدنة، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. وإذا حضر الإمام جلست الملائكة يستمعون الذكر. وأيضا قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ويحذر ويهدد الذين يتركون صلاة الجمعة: من ترك صلاة الجمعة 3 جمع متتابعة طبع الله عز وجل على قلبه. أيها الإخوة المؤمنون، إن هذا اليوم يوم عظيم، ومن أعمال هذا اليوم الدعاء والاستغفار من الله سبحانه وتعالى، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في يوم الجمعة ساعة إجابة لا يحالفها عبد مسلم إلا غفر له. وأرجى الساعات هذه الساعة بين أن يجلس الإمام على المنبر إلى أن تنتهي الصلاة. وقال بعض العلماء: هذه الساعة هي بعد صلاة العصر، أو كما أشار إلى ذلك على العلماء. أيها الإخوة المؤمنون، فيوم الجمعة يوم فضيل، يوم مبارك، لا بد أن نهتم بهذا اليوم ونغتنم كل لحظة من لحظات هذا اليوم حتى لا نكون من الخاسرين، ونكون متمتعين برضا الله سبحانه وتعالى. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة القدس، وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قاضي أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم